السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم بالنسبه غير واحد ليكزامبل كنت حطيته في ستوري شحال هادي، وسولوني الدراري قالوا لي واش يمكن لك يعني تصحوا لينا تصوروا لينا، واخا عطيت لا ريبونس ديالو. بالنسبه كان نورمال جينيرال باش نلخص شويه. دونك عندنا جوج ديال لي سوليسيون، شاك سوليسيون هذا لا سوليسيون اس 1 اللي الفوليوم ديالها في 1 100 مليلتر، وحتى في 2 هي 100 مليلتر. فقاد بحال هنا لا سوليسيون هادي اس 1 وهادي اس 2 بحال لي فوليوم ماشي مشكل في الفوليوم. المهم هذا في 1 وهذا في 2، غير هذا البي اتش البرومي سوليسيون البي اتش ديالها بي اتش 1 والدوزيام سوليسيون البي اتش ديالها بي اتش 2، هذا 4 هذا 3.5. المهم لا يهم، المهم جوج ديال لي سوليسيون عندهم بي اتش 1 و بي اتش 2، وغادي نجمعوهم بجوج. الوغ ملي غنجمعوهم بجوج في لا سوليسيون اس 3، يعني الميلونج غيكون هو يعني في اس 3 الفوليوم توتال غيكون هو في 1 بلس في 2. ولكن حنا كان لا كيسيون شحال غتكون بي اتش 3، يعني البي اتش ديال هاد لا سوليسيون شحال غادي تكون، يعني اللي جمعنا فيها اس 1 و اس 2. الوغ هنا باش اننا نديتيرمينيو البي اتش 3 خاصنا غير نعتمدوا حنا كنعرفوا اون جينيرال البي اتش هو موالوغ ديال لا كونسونطراسيون ديال H3 او بلس. وهنا ماشي بالضروره انني نعطي دي فالور، انا نسمي هادو غير في 1 في 2 باش نتفاهموا. واخا يكون قد هذا البي اتش 2 وهذا البي اتش 1 اون جينيرال، يعني الميلونج هو في 1 بلس في 2. حنا تنعرفوا هاد البي اتش، اذا لا بغينا البي اتش دون لا سوليسيون 3 حتى H3 او بلس، يعني لا كونسونطراسيون ديالو خصها تكون دون لا سوليسيون 3. اذا وغتبدا المهمه ديالنا. اذا الا مشينا ديتيرمينينا H3 او بلس لا سوليسيون لا كونسونطراسيون ديال H3 او بلس دون لا سوليسيون 3، غنكونوا قدينا نديتيرمينيو البي اتش 3. دونك دقه حنا واش كنعرفوا حنايا على H3 او بلس اون جينيرال لا كونسونطراسيون ديال H3 او بلس هي 10 على بيسونس موان بي اتش. غنمشيو دقه في لا سوليسيون اس 1. في لا سوليسيون اس 1 اش يمكن نخرجوا من لا سوليسيون اس 1؟ يمكن لينا نقولوا بان لا كونسونطراسيون ديال H3 او بلس راها كتساوي دون لا سوليسيون اس 1 هي 10 على بيسونس موان بي اتش 1. دونك زيد واذا منها دون لا سوليسيون اس يعني اس 2 واخا سبقوها ماشي مشكل. إذا هنا لا كونسونطراسيون ديال H3 او بلس دون لا سوليسيون 2 غتكون هي 10 على بيسونس موان بي اتش 2. لا سوليسيون اس 3 اللي هي الميلونج ديالهم راه ما غتكونش لا كونسونطراسيون فيها هي لا كونسونطراسيون ديال H3 او بلس، هنا راه ما تكونش هي لا كونسونطراسيون ديال H3 او بلس في لا سوليسيون اس 1 زائد لا كونسونطراسيون ديال H3 او بلس في لا سوليسيون اس 2. نو، حنا ملي تيكون عندنا اللي ندير غير هنا ملي تيكون عندنا جوج حوايج تنخلطوا منها، مثلا H3 او بلس كاين في واحد لا سوليسيون ها هو هنا، يعني غنجيبوه لهنا، عاوتاني H3 او بلس شي حاجه اخرى غنجيبوه لهنا. اكيد ان هنا غيتجمعوا بجوج. H3 او بلس الكونتيتي ماتيير ديالو اللي غتكون هنا هي اللي جابها معاه من لا سوليسيون 1 زائد اللي جابها معاه من لا سوليسيون اس 2. مي الكونسونطراسيون نو، الكونسونطراسيون ما تتجمعش. واخا يعني يكون هنا سوليسيون اس 1 ولا لا سوليسيون اس 2، هنا ما نقولوش كونسونطراسيون ديال هذا في هذا الميلونج هو ديال هذا زائد هذا، نو. وانما الكونتيتي ماتيير وي كونتيتي ماتيير، لانها كونتيتي ماتيير هي لا كونتيتي ماتيير اللي كانت في اس 1 زائد لا كونتيتي ماتيير اللي كانت في اس 2. اذا هنا علاش ما كنقولوش لا كونسونطراسيون؟ حيت الكونسونطراسيون عندها علاقه بال ملي تنقول كونسونطراسيون يعني في الفوليوم كيتزاد، اما الكونتيتي ماتيير جو بونس راك فهمتوني شنو بغيت نقول. يعني ما نديروش الا كنت باغي لا كونسونطراسيون ديال H3 او بلس ولا سوليسيون 3 ما تقولش راه هي لا كونسونطراسيون ديال 1 زائد الكونسونطراسيون ديال 2، نو. انما غنمشيو غنديروها دقه بلاتي. اذا الهدف دابا هو نلقاو لا كونسونطراسيون ديال H3 او بلس في لا سوليسيون اس 3، يعني في لا سوليسيون 3. الوغ هنا دقه عطيوني ان 1 لا كونتيتي ماتيير ديال H3 او بلس اكيد في لا سوليسيون اس 1، ماشي هي لا كونسونطراسيون ديالو في لا سوليسيون اس 1 في في 1.
دونك N1 ديال H3O او بلس في لا سوليسيون S1 شنو هي هذه؟ هي 10 على بيسونس موان PH1 فوا V1. دونك هذه ها هي. إذا لا سوليسيون S1 لا كونتيتي دو ماتيير ديال H3O بلس في هاد لا سوليسيون S1 غيكون هو 10 على بيسونس موان PH في V1 حيت هي لا كونسونطراسيون ديال H3O بلس في V1. نمشيو في S2. دونك هذه قلنا في S1 ها هي درت هذه ديال S1. دونك N2 يعني لا كونتيتي دو ماتيير ديال H3O بلس في لا سوليسيون 2 غتكون هي لا كونسونطراسيون ديال H3O بلس في لا سوليسيون 2 في V2. الوغ N2 ديال H3O بلس في لا سوليسيون S2 تكون هي 10 على بيسونس موان PH2 في V2. دونك هذه هي الثانية. دابا ممكن نقول بأن لا كونتيتي دو ماتيير في لا سوليسيون S3 دابا تنهضر معاك ندير هنا في S3 يعني في لا سوليسيون توتال. لا سوليسيون توتال غتكون لا كونتيتي دو ماتيير 3 او نسميها توتال. المهم لا كونتيتي دو ماتيير توتال ديال H3O بلس اللي غتكون هنا هي لا كونتيتي دو ماتيير توتال ديال H3O بلس غتكون هي N1 بلس ملي تنقول N1 كنقصد بها N1 ديال H3O بلس اكيد زائد N2 ديال H3O بلس. الا ما كانتش باينه هاتي كتبوها مقاد. دونك قلنا N توتال ديال H3O بلس يعني في لا سوليسيون S3 اللي تجمعوا فيها بجوج غادي تكون هي N1 ديال H3O بلس بلس N2 ديال H3O بلس. دونك دقة شنو هي N توتال ديال H3O بلس؟ هي لا كونسونطراسيون توتال. ملي كنقول توتال يعني 3 يعني في لا سوليسيون S3 ياك. وكاع الا بغيتي تسمي هذه N3 واش يبقى لك شي مقادوي. المهم لا سوليسيون S3 راه جامعه هي الميلونج. دونك غادي تكون N3 ديال H3O بلس يعني لا كونتيتي ماتيير في لا سوليسيون S3 غتكون هي لا كونسونطراسيون ديال H3O بلس في لا سوليسيون 3 في في توتال او في 3. المهم راه في توتال اللي مجموعين فيهم بجوج اش كتساوي؟ كتساوي N1 ديال H3O بلس زائد N2. N1 ديال H3O بلس ها هو عاد قلناه اللي هو H3O بلس ديجا حنا مقادينه. ها هي ديجا قاديناها N1 اللي هي 10 على بيسونس موان PH1 فوا V1 بلس 10 على بيسونس موان PH2 في V2. هذه هي لا كونتيتي دو ماتيير 1 ها هي في لا سوليسيون S1. هذه هي لا كونتيتي دو ماتيير 2 في لا سوليسيون S2 هي هذه. وهذه هي لا كونتيتي دو ماتيير S3. دونك هما هادو هي. الوغ انت باغي لا كونسونطراسيون ديال H3O بلس 3 يعني في لا سوليسيون توتال الميلونج. دونك هي هذه مقسومه هذه مقسومه على في يعني هذه دوزه لهادشي. الوغ غتولي هي ها هي على في توتال. وشنا هي في توتال؟ هي في 1 هاد في توتال راه هي في 1 زائد في جوج. وهنايا غادي تكون هي 10 على بيسونس موان PH1 فوا في 1 زائد PH2 في 2. دونك هذه اللي ديتيرمينيت هي لا كونسونطراسيون ديال H3O بلس دون لا سوليسيون S3 اللي هي الميلونج ديالهم. ومن هنا ممكن نجبد البي اش في لا سوليسيون 3. بي اش اللي هو الهدف ديالنا هو ناقص لوغ ديال هذا الجبر. اذا هي ناقص لوغ ديال هادشي كامل اللي هو هنا في 1 سور في 2 وهنا 10 على بيسونس موان بي اش 1 فوا في 1 10 à la puissance moins pH1 V1 plus 10 à la puissance moins pH2 V2. Alors كما لاحظتوا دونك هذا كان هو يعني pH3 في الميلونج. اون جينيرال باش كلشي يكون معايا لا سوليسيون S1 et la solution S2 بجوجهم اسيد البي اش 1 هنا البي اش 2 ياك. والبي اش ملي كنهضروا على لو بي اش
الوغ لا فالور زعما البي اش 1 والبي اش 2 اذا كنهضروا على لا كونسونطراسيون اش 3 او بلس حيت عندهم واحد العلاقه بيناتهم. الوغ جمعناهم في لا سوليسيون وحده. دونك لا سوليسيون وحده ملي غنجمعوهم الميلونج غير البي اش الميلونج، يعني البي اش الميلونج يكون هو ناقص لوغ ديال لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس في هذا الميلونج. الوغ انا ملي نمشي ليها نيشان، مشيت اول حاجه في لا سوليسيون اس ا ديتيرمينيت لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس في هاد لا سوليسيون اللي هي 10 أس ناقص البي اش ديال هاد لا سوليسيون اللي هو بي اش 1. عاوتاني في لا سوليسيون اس 2 دونك اش 3 او بلس في لا سوليسيون 2 هي 10 على بيسونس موان بي اش 2، يعني البي اش ديال هاد لا سوليسيون 2. لا كونتيتي د ماتيير في هاد لا سوليسيون اس 1 غادي تكون هي لا كونسونطراسيون في هاد الكونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس في هاد لا سوليسيون في 1. ولا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس في اس 1 هي 10 على بيسونس موان بي اش في 1. في 1 باش تكون كونتيتي ماتيير. كذلك في لا سوليسيون اس 2 غتكون هي اش 3 او بلس 2 في 2. ها هي 10 أس ناقص بي اش 2 في 2. حنا كنعرفوا بان الا تجمعوا لنا جوج ديال لي سوليسيون لي كونتيتي د ماتيير، ممكن مثلا كونتيتي ماتيير ديال واحد ليليمون شيميك واحد الايون راه جاي من لا سوليسيون 1 وكاين حتى في لا سوليسيون 2، يعني لا كونتيتي ماتيير ديالو في التوتال غتكون هي ديالو في بروميي سوليسيون زيد عليها ديال دوزيام سوليسيون. مادام هو هاد اش 3 بلس جاي كاين في اس 1 وكاين في اس 2 تجمعوا في لا سوليسيون وحده، اذا الكونتيتي ماتيير توتال اللي هي ديال في لا سوليسيون 3 يكون هو ديال ان 1 زائد ان 2. الوغ هنا شنو هي لا كونتيتي ماتيير ديال اش 3 بلس؟ هي لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس في هاد لا سوليسيون توتال اللي هي 3 في توتال في الفوليوم اللي غيولي اللي هو في 1 بلس في 2 اللي هو في توتال. وهادو ديجا كنديتيرمينيتهم وجبت منهم لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس في الميلونج اللي هو لا سوليسيون 3، ومنها البي اش 3 البي اش ديال هذا الميلونج اللي هو بي اش 3 هو موالوك ديال هاد العجب هذا. الوغ كان هذا غير تفسير. الدراري عافاكم خليو دي كيسيون ديالكم ولا شنو طرا زعما صيفطوهم ليا في ميساج ولا في لي كومونتير ونجاوبكم عليهم. شكرا وبالتوفيق ان شاء الله يا ربي.